أهلا وسهلا. في قلب صحارينا الواسعة يكمن تحدي كبير، ولكن تكمن أيضا فرصة أعظم. اليوم راح نكتشف ابتكار سعودي فريد من نوعه، يستمد قوته من باطن أرضنا، من صخورنا البركانية القديمة. هذا هو السؤال الأهم، السؤال الذي يشغل بالنا من سنوات طويلة. كيف ممكن نوقف زحف الرمال الذي ما يتوقف؟ الجواب يمكن يكون أبسط بكثير مما نتصور، وموجود فعلا تحت أقدامنا. طيب، في البداية خلونا نتعمق شوي في حجم المشكلة الحقيقي. زحف الرمال تراه مو مجرد ظاهرة طبيعية عادية، لا، هو تحدي حقيقي يهدد طرقنا ومزارعنا وكل بنيتنا التحتية بشكل يومي. الأرقام هنا تتكلم بنفسها. إحنا بنتكلم عن كثبان رملية تتقدم مسافة توصل إلى 15 متر من أراضينا كل سنة. تخيلوا، هذا معناه طرق تندفن ومزارع تختفي وبنية تحتية في خطر مستمر. أما التكلفة فحدث ولا حرج، مليارات الريالات تروح كل سنة بس في محاولة إبعاد هذه الرمال. إذن كيف نواجه هذا الخطر الرملي؟ الحل يجينا من قلب جبالنا. خلونا نرحب بالدرع البازلتي، فكرة عبقرية في بساطتها تحول صخورنا المحلية إلى حارس أمين لأرضنا. أساس هذا الضرع هو شيء اسمه شبكة البازلت الجيولوجية. تخيلوا معي نسيج عملاق وقوي جدا، مصنوع من ألياف مستخرجة من صخور البازلت البركانية الصلبة، يعني كأنه درع بس مرن وقوي في نفس الوقت. والأجمل من هذا كله هو سهولة التنفيذ. العملية كلها خطوتين وبس. أولا، تفرش هذه الشبكة القوية فوق الرمال مباشرة كأنها سجادة عملاقة. ثانيا، نغطيها بطبقة من حصى البازلت. هذا الوزن يثبت كل شيء في مكانه، وبكذا يتشكل عندنا ضرع صخري صلب مستحيل الرياح تقدر تخترقه. لكن لحظة، ليش البازلت بالذات؟ يعني إيش اللي يخلي هذا الحجر البركاني هو الخيار المثالي لبيئتنا الصحراوية الصعبة؟ الجواب بكل بساطة في خصائصه المذهلة. أول شيء، مقاومته الخارقة للحرارة. في صحراء توصل حرارة سطحها ل70 درجة، احنا نحتاج مادة ما تتأثر أبدا. البازلت ما بيبدأ ينصهر إلا عند درجة حرارة أعلى من 1000 درجة مئوية، يعني حرارة شمسنا القوية ما تأثر فيه نهائيا. ثانياً، صموده أمام أشعة الشمس الحارقة. شوفوا، على عكس المواد الصناعية اللي مع الوقت تتشقق وتتكسر، البازلت بما إنه حجر طبيعي ما يتأثر أبداً بالأشعة فوق البنفسجية. هو درع مصمم عشان يدوم لعقود طويلة تحت أقصى الظروف. كل هذه الميزات تعني شيء واحد ومهم: المتانة. احنا هون نتكلم عن حل مصمم عشان يستمر لأكثر من 50 سنة. هذا مو حل مؤقت، هذا استثمار استراتيجي ومستدام للأجيال الجاية. ولما نقارن البازلت بالبدائل الصناعية مثل البلاستيك، الصورة تكون أوضح. البلاستيك ممكن يصمد 20 سنة، لكنه يتشوه مع الحرارة ويتلف بسبب الشمس. أما البازلت فيصمد لأكثر من 50 سنة وهو على حاله، طبيعي، أقوى وأكثر استدامة بكثير. وفيه ميزة إضافية جدا مهمة، خصوصا لمشاريعنا على سواحل البحر الأحمر. الهواء المالح اللي يسبب تآكل لكل شيء تقريبا ما يأثر أبدا على البازلت. مقاومته الكاملة للملوحة تخليه الحل الأمثل لحماية مدننا الساحلية الغالية مثل جدة وينبع. لكن قوة هذا الدرع ما تتوقف عند الحماية بس. من هنا تبدأ القصة الحقيقية. كيف ممكن هذا الابتكار يفتح لنا الطريق عشان نحول الصحراء إلى مساحات خضراء؟ البازلت مادة طبيعية 100%، وهذا يعني أنه آمن تماماً على التربة. النباتات تقدر تنمو بكل سهولة من خلال فتحات الشبكة، والشبكة نفسها تصير مثل المرساة لجذورها تحميها من الرياح القوية. والنتيجة، نقدر نقلل تآكل التربة وفقدانها بنسبة مذهلة توصل إلى 80%. وهنا في سر إضافي، من نفس صخور البازلت نقدر ننتج شيء اسمه الصوف البازلتي. لما نخلط هذه المادة اللي تشبه القطن مع التربة، بتشتغل كأنها إسفنجة طبيعية، تحتفظ بالرطوبة حول الجذور لوقت أطول بكثير، وهذا يعطي كل نبتة فرصة ذهبية عشان أعيش وتكبر. وهذا الشيء يأخذنا للنقطة الأهم. هذا الحل مو مجرد تقنية ذكية، لا، هو مشروع وطني بكل معنى الكلمة. المادة الخام الأساسية لهذا المشروع العظيم متوفرة وبكثرة على أرضنا. مناطق زي حرة راهط الشاسعة بين مكة المكرمة والمدينة المنورة فيها ملايين الأطنان من البازلت جاهزة للاستخدام. الفائدة الاقتصادية واضحة جدا. لما نستخدم البازلت الموجود بوفرة في أرضنا، إحنا نخفض تكاليف المشاريع إلى النص تقريبا، مقارنة لو اعتمدنا على مواد مستوردة غالية.
هذا توفير ضخم يدعم اقتصادنا المحلي بشكل مباشر. وهذه هي خلاصة الفكرة كلها، حل بفائدة مزدوجة، مكسب اقتصادي كبير يعتمد على مواردنا، وفي نفس الوقت مكسب بيئي هائل يرجع الخضار لأرضنا. في النهاية هذا المشروع مو بس يتماشى مع رؤية 2030، هو في الحقيقة تجسيد حي لأهدافها، يدعم صناعتنا المحلية ويحقق الاستدامة ويحمي بيئتنا. هذا هو المستقبل اللي كلنا نطمح له. وخلونا نختم بهذا السؤال اللي يلهمنا للتفكير: هل ممكن تكون هذه الصخور البركانية الصامتة هي فعلا مفتاحنا لمستقبل أخضر ومستدام؟ يبدو أن الجواب كان تحت أقدامنا طول هذا الوقت.